واي في آخر الكلمة يكون قبله حرف متحرك بيتنطق إيه؟ حرف الواي هنا بيخلي الحرف المتحرك صوته هو اسمه، يعني لونج فاول، بس بينطق معاه إيه؟ إي. نشوف هنا، أنت الإيه؟ أنا الإي. أنت الإي؟ أنا الإي. أنت الأو؟ أنا الأوي. تمام؟ تعال نشوف هنا معانا الكلمات. هنا day، say، stay، clay. هنا إي كي، money، monkey، valley. هنا بقى I boy، joy، enjoy، annoy.